هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم راح نسوي تحدي ال headphone، السماعات. راح نحط السماعة بذاننا ونحكي الكلمات. اني واخويا محمد راح نحكي كلمات ونشوف، نحط السماعة وبعدين نحكي الكلمات، نشوف نعرف الكلمات اللي نقولها لو لا. اللي يعرف يعني مستحيل، لان السماعة حيل قوية. اهم شيء قبل ما تشوفون الفيديو بس انطوا like، اهم شيء هذا، ادعمونا شوية. تعالوا للفيديو تشوفون. حبايبي هسه راح نشغل السماعة وراح اقول له كم كلمة، شوف يعرف لو لا. 5 كلمات نقول. 5 كلمات بس، مرتين اقول لك الكلمة. 3 مرات. 3 مرات. 5 كلمات تعيد 3 مرات. تمام. شغل. علي علي علي. ايه. شقول له شقول له شقول له شقول له. اول كلمة سيارة. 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 مرتين قلت، أنا ما سألت، إذا ما سأل لا تقول. تمام. سيارة. سيارة؟ 1-0. يا 1-0. شنو 1-0؟ أنا 1. لازم تسمع. علي. شنو؟ علي علي. لازم سمعتني. لا والله ما سمعت. يلا علي. Headphone. Headphone. Headphone؟ طلع يعرف الولد. غشاش. صح؟ صح؟ 2. 2. أطفال. أطفال. أطفال؟ جيد. 3. أوف كلش صعبة صارت والله. صيدلية. صيدلية. سنرلسي. صيدلية. آخر مرة. صيدلية. سطحية. تمام خسر. صيدلية. رابع كلمة سألت لا تعرفت. آخر كلمة سألت. عراق. عراق. عراق؟ صح؟ صح. إيه. عراق. 4 كلمات عرفت. ايش عرفت؟ ايش ما ادري ايش عرفت. الله الله وياك. إيه. خلي على الصوت. تسمعني؟ تسمعني؟ قطار. قطار. إيه؟ قطار. قطار. 3 مرات قلت. 3 مرات قلت قطار. ما قطار؟ عرفت. ايه. 1 راحت. مدينة ألعاب. مدينة ألعاب. إيه. لا، لا تطلع. ملابس. ملابس. ملابس؟ ملابس. إيه. 2 3 2. كم كلمة سألت؟ كم كلمة سألت منك؟ منك؟ لا منك. 3. ايه اثنين عرفتهم. ازدحام. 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 اقول له ازدحام واسوي بوجهي هيجي حتى ما يعرف. سناب؟ لا. ثالث مرة اقول ازدحام. okay. نه؟ ازدحام. اخر مرة ازدحام. ازدحام؟ آخر كلمة مو؟ آخر كلمة سأله. لا. لا. كلمتين بعد. لا لا دقيقة. آخر ثلاثة. إيه آخر كلمة. أذربيجان. أذربيجان. عليش باو غادي؟ ماكو شي غادي. أذربيجان. أذربيجان. أذربيجان؟ اي انا كم واحد عرفت؟ أربعة عرفت. اي وانت هم أربعة. أربعة، تعال. جيب. انتقلنا. جيب وين السماعة؟ المشكلة السماعة يخرب شعرنا. عادي. حبايبي لا تنسوا الاشتراك والإعجاب والتعليقات. همين. انت تشاهد الفيديو بس دوس اعجاب، like. ايه واشترك همين. بنشرشي بنشرشي بنشرشي. ايش كذا سلام؟ والله ثلاث مرات قلت. بخشيش. اخر مرة اقول بنشرشي. بخشيش. بنشرشي. واحد. بيجامة. بيجامة. جامع. بيجامة. بيجامة. 101. مرجوحة. مرجوحة. مروحة. مرجوحة. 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 3-2. A101. A101. لو تموت ما تعرف. A101. اوزبكي. تمام. اخر مرة اقول، مرتين قلت. A101. تمام. A101. A101. بالمهدي خسر. ما اعرف. حصان. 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 اكسان. تمام بالمهدي. مرتين قلت. حصان. خيل. خيول. حصان. خيول. ايه من 5 3 عرفت. 5 هاي؟ ايه 5. ما صارت 5. بلي. شنو؟ 5 صارت. من 5 3 عرفت أنا. اسأل. ضوء. ما احكي زين، احكي زين ما اسمع. ضوء. لا هو الكلمة صغيرة، شو اسوي؟ ضوء. شكو؟ اخر مرة اقول ضوء. بالقران انت ما تحكي. والله قلت ضوء. ضوء شنو؟ ضوء ضوء ضوء. كلمة مو كلمة، منين جبتها؟ ثلاث احرف. يلا. ايه امرأة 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 امرأة. ايه عافية. خل اباوع لك زين. شط العرب. شط العرب. شط العرب. تشتت عليه. آخر مرة أقول شط العرب. انجلترا؟ ايش جاب انجلترا لشط العرب؟ شط العرب شو كلمتين؟ قلنا كلمة. هو جاي نلعب، ليش تزعل؟ زعل الولد. احمر احمر. قمر. احمر. بيدك اشر بيدك. ماكو بيدي، ما عندي لون احمر. احمر. احمد. همر. لا اخر مرة اقول احمر. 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 منين جبته؟ ايش بدري جبالي. كم واحد سالت منك؟ كلمة، اريد كلمة. اوكي كلمة كانت محمد. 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 اخر شيء اساله. شتاء. باخ ميدمسي. وش مدريني باو علي. يلا لا تجر عيونك. شتاء. شتاء. لا شتاء. شتاء. حرك شفايفك، حرك شفايفك. الله الله. شتاء. اخر مرة اقول شتاء. هم باوعد غادي، والله ماكو شيء غادي. ما اعرف. انت قلت شتاء، انا قلت شتاء. الشتاء يعني عرفت؟ إيه لا ما عرفت. انا قلت شتاء، انت قلت شتاء. والله عرفت. هاي هي خلصت. المهم قلت له شتاء. شتاء شنو شتاء؟ اخر مرة، اخر كلمة اساله. يلا. اديداس. اديداس. سوي بيدك حركة شيء حتى اعرف. هسه هو بتيشيرته مكتوب اديداس. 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 تيشيرت. هو بتيشيرته مكتوب اديداس. بس لا تقول له اديداس. اديداس. لا تقول اديداس. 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 ها؟ اديداس. سيدي ما برضه يعني مكتوب. okay كلام. مكتوب هنا. okay. بقلبي. يعني عرفت كلها. عرفت. خلصنا؟ اي خلصنا. ما عرفت كل شيء. بس اريد نخلص والله تعبت. اي ما تعرف كل شيء، بعد ما العب وياك. ربحت يمكن انا. الحلقة الجاية راح اجيب واحد من المتابعين، اي واحد اكتبوه التعليقات، اي واحد يجي يلعب وياي. يلا نشوف من يجي. من يجي؟ اللي يريد يجي ويدخل ويانا للفيديو للتحدي خليه يكتب تم نفس هاي التحدي ويجينا خاص راح ندخله ان شاء الله. ان شاء الله. بس ما معلوم يا يوم. حبايب قلبي وصلنا لنهاية الفيديو، نشكركم على المتابعة وانتظرونا فيديوهات جديدة ومقالب. وصلنا وياكم لبداية الفيديو. بداية لنهاية. مقالب ان شاء الله وتحديات وافلام وكل شيء كل شيء كل شيء عندنا. ويا الرياضيين لقاءات ويا الفنانين راح نطلع ان شاء الله. ان شاء الله. انتظرونا، ولا تنسوا الاعجاب بالفيديو واشتراك بالقناة، وزايدا تعليقات، وزايدا مشاهدة. يعني شاهدوا الفيديو من البداية للنهاية. نحبكم كلش، انتظرونا. bye bye. بس لا تنسوا، ها اللي يجي يلعب خليه يكتب تم ويقول اني اجي حتى ندخله. ايه بس مو كلكم تجون، بس واحد. يصير ازدحام. إيه. ويصير فريقين. إيه. اذا كلكم تجون. ونتشرف بكم حبايب قلبي، bye bye.